عماد البحيرة ولا ده خالي من هنا. ايوه من هنا، بس كان قاعد برا، كانوا قاعدين في بوش وبعد كده نغلب الفاشن وكده يعني. يا عماد البحيرة ما يقعد لما يشتم في مصر قدام اللي اكلوا بسنان. عماد البحيرة طبعا غير موافقين عن ما يحدث من اي حاجه بيعملها، سواء كان يعني هقول لحضرتك على حاجه. احنا عارفين ان فيه في مصر في حاجات كتيره فيها نقص، ولكن مصر كانت ايه ساعه ما استلمها سياده الرئيس، ودلوقتي بقت ايه؟ تحت اي ضغوطات او تحت اي ماديات خدتها من بره مصر احنا فضل مصر كلنا. فمعلش، لا هو ولا محمد نصر ولا معتز ولا اي حد من الناس دي كلها هيقدر يبيع الوطن مهما اتكلم ومهما قال. الشعب المصري واعي جدا، واعي جدا، والكلام ده كله ما الا اللي خانه في حق الوطن. ما نستحقش نعيش في مصر. طب والجبل ملك خيرها يبقى ما نعيش في مصر. ده بلدك مهما كان، ده بلدك، وبطاقتك مكتوب فيها انت مصري، مش مكتوب فيها اي جنسيه تاني، انت مصري. فاحترم الكلمه اللي على البطاقه، مصري. اقول له نطخ بالنار اللي يشتم بلده. يقول بالعزبة دي؟ ايوه. اقول له طلته وكتفه بحبل كده وموته. اقول له الله ينعك، لانه مش مصري. لانه مصري دي روحك، هي اللي صيناك وهي اللي عشت فيها، ولادك ولاد ولادك عشت فيها. مصر ام الدنيا، وذكرها ربنا في القران، ده عمرها تنهان ابدا مهما تبلغ الظروف. الحمد لله. وان شاء الله هتقوم وتبقى احلى من كده. لو مات عماد البحيري ما نمشيش بجنازته خالص. ونقول الله لي عن نورد. ربنا يهديه. ربنا يصلح حاله ولا ياخذه ربنا عماد البحيري اللي عمل لنا قالك دي. مش عاوزين حد يحز فيها ولا حد يقول فيها كلمه وحشه. الله يصلح حاله. تعرف عماد البحيري؟ انا ما اعرفه، اسمع له انه هو اخوه جنبينا هنا. بس انا عمري ما شفته شكله. عشان خاطر بلدنا هي عرضنا. ونقولنا فيها كلمه وحشه الناس هتهيننا وما بلناش قيمه فيها بلد. عندنا مثلا هنا بقول لك ما تجيبوش المحنه، جيبوا المعاره. انا يعني انا ما بقاش قاعد مثلا في دوله بره واتكلم عن بلد، يتكلم عنها بالحب والخير هي قله كلام يا حسن. ده وطن، واي حد يشتم عليه يعتبر بيشتمني يعني. شامدين على اللي بتعمله يا عماد يا بحيري، وبناء على اللي انت بتقوله على شعبك. انا ما بنصدقش اي كلام من الاخوان اللي بيقولوا في القنوات، لان ده كلام زي بعض مش مقنع. بابن 60 كلمه، لان ده ارض وطننا واتولدنا عليها ونموت عليها وهندافع عليها بدمنا وبروحنا. لان مصر هي ام الدنيا، مصر هي ام العروبه، مصر هي بلد الحضانه من الاف السنين. واي واحد يقول غير انها مصر وحشه يبقى هو اللي وحش وابن كلب. بيقولوا ده هرب برا، دينا ده وقول لي وقول لي دينا ليش في بلده وراي ناقص وما عندوش مبدا. عماد البحيري ابن المكان. مش اي حد يشتم البلد ولا يشتم الجيش. حكومتنا وبلدنا وجيشنا حمينا، واحنا من غير جيش ما نسويش اي شيء. اي دوله ما فيهاش جيش خربانه، احنا من غير جيش ما نسويش اي حاجه. سمعت عنه انه هرب. غلط والله غلط والله. الدولة عايزينها تنهض وعايزينها تعيش وعايزينها تقبى دولة ما بعدها دول. والله عايزين السيسي يرأس الدول العربية كلها يعني. رايح ايش واحد والله والله رايح. وجبنا العيش وجبنا التومين وبنقبض والحمد لله. هنقدر؟ ما شفناش كده ابدا. لا قبل رئيس ولا بعد رئيس حصل معاه كده. والله العظيم والله ما حصل ابدا ولا شفنا ابدا. كنا بنتعب في لقمه العيش موت.